عنتي بعدك يا عز اخوتي قد غادرت من دنيتي قبلي الشقيق الضنين. زاد الهم زاد الحزن زاد الضيق زاد الشجن يوم قالوا بشير الدفن خلى عيشتي في انين. بعدك يا شقيقي بشير ذبت العيش حامض مرير كيف محزن عليك يا امير بعدك صار عمري حنين. قصيدة كلمات احمد صالح هديش ابو محمد القاها ذكرى بعد وفاة اخوها المقبولة باذن الله بشير بعنوان فراق الشقيق. إلى حنا صديق الجمهور فايز ابو شمس عزفة الانامل الذهبية ابو خليل عبد الفرحان وايقحا الدم الذهبية زبيد الفرحان مع تحيات تسجيلات الفايز دمار خط المدى جوار مبنى المحافظة اليمن الجريح. يوم قالوا بشير الدفن خلى عيشتي في أنين. بعدك يا شقيقي بشير ذقت العيش حامض مرير كيف ما أحزن عليك يا أمير بعدك صار عمري حنين.
حياته يتغشم في جنته كل الخلق في قدرته رب الكون حبله متين بعد الآن شكري لمن وسانا بوقت الحزن ماشي للجمايل ثمن يبقى الجمل غالي ثمين هم درعي وهم وسلتي خلوا كل قاسيلين سيف العز وقت الطلب الأخ العزيز الشنب خيبوا صقر سيد العرب تاج الراس ليث العرين واخواني جميعا اسود ضد المعتدي والحقود ما هموك يود الحسود بالجودات متميزين ونعم متنازل لذكر الرذيل لناه في الحقيقة ذليل ما يهتاب من هو أصيل من زلات حاقد مشين واختم بالصلاة والسلام للمختار بدر التمام ما شنت نزول الغمام تغشى خاتم المرسلين ما شنت نزول الغمام تغشى خاتم المرسلين للتواصل مع فايز أبو شمس على هاتف 7216940900 أو 7111150490